السلام عليكم أصدقائي، الله يساعدكم. أصدقائي، بخصوص المنتخب العراقي والخروج من بطولة كأس الخليج. طبعا الخروج هو مخزي، الخروج بهاي الطريقة. أوكي، بطولة الخليج بطولة ودية مو مهمة، ولكن إنه نخرج بمستوى سيء، بأداء مو مقنع، بعدم استقرار بالمنتخب، تصريحات غير مسؤولة وغير صحيحة، يعني انتقاد وتوجيه انتقاد، يعني انتقاد صريح لباقي الفرق. يعني هذا شيء كان كلش مو حلو، كان شيء كلش سيء، وينحسب علينا وينحسب على الجمهور العراقي اللي هو دائما يتصدى ودائما يدافع عن وطنيته وعن منتخبه وعن رياضته. بصورة عامة إن إحنا دولة عندها طاقات، عندها حب للرياضة، عندها عشق لكرة القدم، ولكن خلينا نكون صريحين. اكو أخطاء، اكو ربما حتى فساد، ربما اكو امور اشكاليه بالاتحاد، وطبعا هي يقع على زين بالنهايه تفشل، يعني توقع المنتخب العراقي بمشاكل. تمام. المدرب اللي عندنا مدرب جيد، ولكن اكو من جاي يتحكم به، واضح هذا الشيء، وينصاغ صراحه، ينصاغ للضغوطات. ما ادري السبب هو من المدرب انه يصاغ الضغوطات، او السبب من الاتحاد، يعني بضغط من الاتحاد انه لازم تسويش مجبر. انا اولا اوجه نصيحة لكاساس: اذا انت جاي ينضغط عليك من قبل الاتحاد، فالافضل لك انه تترك المنتخب العراقي. واذا جاي تنصاغ الضغوطات الجماهير، المفروض انت تبقى على رأيك وتبقى على التزامك، زين، والنظرة اللي انت عندك اياها، لان بالنهاية الفكر الاوروبي والاسباني تقريبا، زين، يعني ما عنده فد امكانية 1% من ما احنا نفكر بكرة القدم والطريقة اللي نفكر بها بكرة القدم. فاكيد هم فكرهم اكبر، وطريقة عملهم اكبر عنا بخصوص كرة القدم يعني بالتحديد، لان احنا هسه نريد نسولف بكرة القدم فقط. تصريحات يونس تجاه الكابتن يونس محمود تجاه المنتخب السعودي وتجاه الكرة بالسعودية. اوكي، الكرة السعودية عندها تخبطات، عندها تراجع، بس يا اخوان خلينا نكون منطقية. يا يونس محمود يا حبيبي، المنتخب السعودي متشارك باكثر من نسخة بكأس العالم، اللي احنا اليوم جاي نحلم، زين، وانت جاي تحلم انه تشارك كأس العالم. فالمنتخب السعودي منتخب عنده تاريخ وعنده جمهور كبير وعنده رياضة كبيرة. انخفاض مستوى المنتخب السعودي اسبابه واضحة ومعروفة. المحترفين اللي اجوا للسعودية اخذوا مكانات واخذوا مناطق مهمة من اللاعب المحلي السعودي اللي هو يمثل المنتخب الوطني السعودي. هذا الشيء راد له فترة من الزمن، ومنتخب السعودية يرجع أفضل ويرجع أقوى. وخلوها ببالكم، قولوا محمد قالها: منتخب السعودية فترة، زين، خلينا نقول ممكن بالسنوات القادمة راح يكون من أفضل وأقوى منتخبات آسيا. يعني هذا الشيء واضح، إنه والطريقة اللي جاي يشتغلون بها واضحة. وان الدول بالخليج عندها أموال، وإحنا كذلك همين كدولة عراقية همين عندنا أموال، عندنا اقتصاد جيد، بس احنا ما نعرف نتصرف بالموارد المالية اللي تجينا. ذولاك يهتمون بالرياضة أكبر، يهتمون بالمنتخبات، يهتمون بالأندية، يهتمون بالبنية التحتية الملاعب. أنا لاحظت من بداية بطولة الخليج الجمهور هواية انتقد افتتاح، انتقد التنظيم، عفوا مو الافتتاح، التنظيم اللي كان بالبصرة، وسوى مقارنة بين التنظيم بالكويت وتنظيم البصرة. يا أخوان يا حبايبي، الجمهور العراقي بالتحديد، أنت اليوم من تنتقد، تمام، أنت جاي تنتقد بلدك، جاي تنتقد فريقك، جاي تنتقد الرياضة عندك. يعني شنو تتوقع الأجنبي أو اللي من غير دولة ينصفك؟ زين، مو أنت اللي بديت، أنت اللي جاي، أنت ما مقتنع بروحك، شلون تريد الباقين يقولون والله هذا بروفيشنال وهذا توب هذا؟ لا، الخلل بينا اخوان، الخلل بينا احنا اذا ما مقدرين زين الشيء اللي جاي نسويه والرياضه اللي جاي نسويها، زين، شلون المقابل يقتنع؟ شلون المقابل يقدر؟ هاي وحده. شغله ثانيه يا اخواني، احنا دوله نفضت الغبار، زين، عن حقبه زمنيه طويله،
وعن صراعات وعن حروب وعن يعني عن هواية أمور متعبة كانت بحق الشعب العراقي. زين. ومن نظم بطولة الخليج ينظم أول بطولة مهمة تعتبر مقارنة بالبطولات أو الأحداث الرياضية اللي سبقت. زين. اللي سبقت بطولة الخليج اللي صارت بالعراق، يعني ممكن بطولات ودية 4 منتخبات منتخبين، يعني مثل هيج بطولات صارت، تمام. ولكن بطولة الخليج تعتبر من أهم البطولات اللي ممكن تستضافها العراق. فالاستضافة كانت يعني فد حدث مهم بالنسبة للعراقيين، تمام. احنا لازم نقدر هذا الشيء. زين. واذا اكو اخطاء بالتنظيم، اذا اكو اخطاء بغير امور، نتقبلها، لان اول مره نستضيف بطوله مهمه، نستضيف جماهير من غير دول الى اخره. اضافه اكو موضوع ثاني همين، الجمهور السعودي الجمهور الخليجي ممكن انتقد شويه، الجمهور العراقي انتقد العراقيين يعني والمنتخب العراقي، والله احنا ليش نرحب بيهم، والله دارك الاخضر، والله ما ادري شنو. لا يا حبايبي، العراقيين ناس اهل نخوه ومعزبين يعني، ويحبون الضيف ويكرمون الضيف، تمام. ويحبون الجيران، واحنا نحب الكل، ما عندنا بغض اتجاه اي واحد. فكل من يعمل باصله يا اخوان، كل من يعمل باصله ويشتغل باصله، تمام. فهذا هو اللي مرجو يعني من العراقيين. على العموم ان شاء الله بالتوفيق للمنتخب العراقي بباقي الاستحقاقات وباقي الالتزامات، ويتأهل ان شاء الله يوصل كأس العالم. بس اذا نريد نوصل لكأس العالم لازم نقلل من هاي التصريحات، ونقلل من الضغوطات على الجماهير، ونقلل من الضغوطات على اللاعبين. يعني شوف، هو تصريح من يونس ادى الى ضغط على الجمهور ضغط على المدرب وعلى المنتخب، والتالي الخروج باداء مخزي. زين. فاحنا لازم هذا الشيء يعني يكون منظم، يكون شيء صحيح، ما يصير ضغط سلبي. وبالتوفيق ان شاء الله للجميع والمنتخب الوطني، وتحياتي لكم.